كما كتشوفوا معايا راه الكسكسو بدا كيفور. الكسكسو ديالنا بدا كيفور وهانتوما معايا ان شاء الله غادي نشارك معكم كلشي ان شاء الله. اليوم نشارك معكم كلشي. دابا غادي نعاودوا الكسكسو ديالنا فور واحد يفور شي شويه وغادي نعاودوا ليه. صبري عرفتي هذاك الغنوه ديالو كيسع الماء نبيري كرا ما كاين ريكا خصوصا لكم الطبيعه ايه تيجي شكون تاع الباع ديال الطبيعه راه ما كاين ما احسن منه الصراحه. انا الكسكسو ديال نضرا دلال عجبك الجو هنا كنقول لك حيدي واخا كيعجبني هذا حزا غازل ما درتش هي مقاسيه الطبيعه غزاله الصراحه ممتازه هنا. هي تعطيك الجوده كيسع الماء ما كاين. غنجيبو لكم ويلي داك ورا بغيتي تغسلي ماشي تاع الشريب. اش كديري يا فتيحه؟ كنغسل هاد البانيو باش غادي نعاودو فيه الكسكسو. المهم دابا هنا راه كما عرفتوا راه كنقضيو باش ما اللي عطا الله. قطعنا مطيشه هنا، قطعتها نورا هنا. فتيحه هي كتغسل الماعن اللي هذاك تغسل هذا باش نعاودو فيه باش نكسكسو فيه داك الكسكسو. والخضره ديالنا اللي غادي نزيدو في القدره هي فتيحه. دابا هذه نورا غادي تعاود الكسكسو. يلا ماما هاي نورا لحقت مطيشه. نورا لحت مطيشه في القدره وماشي هيتكم عرفتي هذيك القدره كي دايره يعني راه طالعه منها واحد الرويحه يعني غزاله. ما في الطبيعه راه ما كاينش بحالها. باش نشد التوازن. الله يعطيك الصحه نورا. ان شاء الله غادي يعجبهم من طبيعه الحال غادي يعجبهم ان شاء الله هذا الفيديو هذا. يعني الطبيعه شكون ما كتعجبوش الطبيعه وكنتمنى يفوجوا معايا في هذه الطبيعه هذه. وهانتوما معايا ان شاء الله تنساليو الكسكسو ديالنا تنوريكم اخر تصويره وتنحطوا ان شاء الله نشارك معكم نحطوه في القصريه. شبعوها من مزيان مع السميده كتبغي الماء باش يرطبوا زين. ونورا راه الكسكسو ديالها هي ديرها زوين كاع بلا الطبيعه. ودابا كاع في الطبيعه راه كثر. يديك ولا شي حاجه واش نقلبو لك انا ندير خفيفه شويه سيساد خصنا الماء غنساكو الدواري هنا الماء. المهم دابا الكسكسو كتشبعيه الماء ياك اختي تنشمعونا باش يجينا زين ويجينا طب. انت مع الخضره كثيره كبر ما كبيراش باش يجينا هو هذاك باش ما يفوتش لنا اصلا هو يكون فازك باش يشرب الماء مزيان باش ما يفوتش لنا الروح باش عا شويه يقدو. هاكي زيدينا اختي فاطمه الماء شحيه القلب هاكي اختي المهم كما كتشوفوا معايا انا يا نورا كتعاود كسكسو. كما قالت لكم راه السميده كتبغي اصلا تشرب الماء مزيان باش كيجينا كسكسو زوين. ولاحت المطيشه اللي قطعات الطرافي راه لاحتها في القدره وباقي لينا الخضره الاخرى كما عرفتوا راه كطيب القرعه كطيب دغيا والفول راه باقي طري كيطيب حتى هو دغيا واللحو الفلفله ومطيشه اللي سبق لي انني حضرتها معكم.
يعني هاد المطيشه كتجي زوينه صراحه، كتجي تحميها. وفي البيتزا راني قلت لكم في البيتزا يعني كتجبدوها راه طايبه، غير كديروا لها القوام وتشحروها شي شويه في المقله، وثانيها بحال هكا في الكسكسو كترميوها في الكسكسو في الحريره، يعني موجوده هكا كديروها في الفريغو كتكون موجوده. اسمك فاتحه دير واحد المكان ديك راه في البيت. هي نورا بدات كترد الكسكاس باش يفور، وفاتحه كتعاونها، وكل وحده كدير يديها. انا كندير يديها نعاود نرجع للكاميرا باش نصور، وحنا كنشاركوا معكم كلشي. وكنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، والصراحه راه عجبتني الطبيعه، داكشي باش بغيت نشاركها معكم. وكنتمنى شلوح ديالي يا مزيغ راه نتمنى خداويتي يعجب الفيديو هذا. سي واخا كيدونا سالت مزيغ توجين سي واخا كيدونا مزيغ، نتمنى خداويتي يعجب الفيديو هسه. نفغ غريشة الطبيعه منوية النخ نواحي مراكش، يعني تمطط ندمي المناخ تمازيرت وركاز الناس نورا مازيرت وركاز النورا. ايوا فاتحه خاصها يديس المازير تايتيا يديس المرير منخ داكيس واصلا ما فاتحه في ميد المرير ولا تسلم خف حميد المازير تسلم سير شي شي سرجال هذا فينا دام مسلين ميد المازير متني سرجال ايوا هي هي ولا تقول لك السلامي ميد المازير الناخ لا سند الحسام هذا ونجم ربي جوق اللواسه نتمنى هذا دايرين الجوا ما كتقمين داسه. ايوا غير في نخيعفوا ربي هذه زالتي الوباء ان شاء الله يعفو ربي. انا مثلا انتو يمكن غير مازير شحال هي ورجيني ندير مازير هذه يعفو ربي هذه يسير ربي الطراره ان شاء الله هذه يعفو ربي كورونا هذا فكوش هذه دوغت مازير الناس هذه الدنيا يتبرا ان شاء الله. ايت فرنسا ايت الصبريون ايت ميريكان ايت نغميت اشاق برا ديتو ان شاء الله. ماما وتمازيت نخدا هذيك ما كتعرون وصل هذا نواحي المراكشيه. ايوا نتمنى خداويتي يعجب الفيديو هذا. ايوا نورا راه تسيني يتشلحيت ولكن لا تقشر شي شويه نمات النيت نورا ما يتنيت. ايوا المهم المشاهدين كنتمنى انا يعجبكم هذا الفيديو. هضرت مع الناس ديالي ديال الشلوح بالشلحه الناس ديال مريرت كنسلم عليهم كاملين، وكنتمنى يعجبهم هذا الفيديو هذا، وكنتمنى يعجبكم كاع المغاربه كاملين فين ما كنتو في المغرب في الدول الاوروبيه المهم داخل المغرب وخارج المغرب. كنتمنى ان يعجبكم هذا الفيديو هذا. المهم راه مغاربه كيشلوح كالعرب كنجي من القويره كنا مغاربه. وانتم كتشوفوا هادشي راه بطبيعه الحال غنجمعوه باش ما نخليوش هادشي بحال هكا. غادي نجمعوا بلاصه الخضره ديالنا ونقيو هاد الحاله ان شاء الله. عاد نمشيو واخا بلادهم وداكشي ولكن ماشي مشكل غادي نجمعوا هادشي ونهودوا الواد. وراني باقي غادي نصور معكم غادي نوريكم كلشي ان شاء الله بالتفاصيل. ودابا غادي نقطع باش ما نطولش عليكم تنعاودوا الفراد ان شاء الله الثانيه وراني غادي نوريكم ان شاء الله. نورا كدير سويديقه الله يوصلها لخوها اللي قال هذا اللي كتصدق على خوها الله يرحمه ويوسع عليه عطات الوليدات الفانيد الله يرحمه ويوسع عليه. هكا ضحى هاكو فاني فاتحه ديال العواد باغا داك الكسكس الطيبي دغيا. ايوا يلا طيبوا غدا الدراري باش يلا يمشيو يلعبوا شويه مزيان. عبد
انتم شوفوا تبارك الله، شوفوا لا تبارك الله. وراه بنت فاتحه تما حدا الساقيه كتغسل يديها تما، راه دايزه واحد الساقيه بنت تمايا. صراحه الجو هنا كيفوج لك على خاطر كتحسي بالراحه وكنقول لك هضري مع الناس ديال سميتو بالشلحه كتلفي، وانت راه عارفه الشلحه، كنقول لها هضري بالشلحه كتلف. كيف ما كتشوفي اخوتي فاتحه غاد فوق الشجره غاد ديك سروالها. لا كل ما كان داك السروال منين هذاك الكلام؟ مشاو ليه بوك ثاني شنو ولدي؟ لا شاو واش لابسه مفتاح بن ادم؟ هي نورا مرة كدوز هذيك البنات الكاس باش تشوف واش فار لينا، وتبارك الله راه خايفه. وراه بدا كيفور، راه كيشتو يلاه عاود فيه، راه في النص يفور عاد تكمل. ما تتسكر ما كاين البرد حبيبه. لا بردت كذا بهادي عين عليا. تبغى كيوزيني قال لي خالد يوم كما قلتيها. اما نسال وهي عاد عاوتاني ندوز لكم فاتحه غاتهضر معها عكوزتها بالشلحه. انا تسلم في مغاربينو زين بلا تاع الجاويد سميره إليس نجوستينو السعديه بسم الله السلام إلا نقمرير المنطقه نتاع الجاويد. ايوا الا ني خوالي نيتني تما في المناطق. المهم راه كتقشر شلحه وصافي، راه ماشي ما زيق دايا. المهم تقشر شويه راه عرفتي كي دايره. هذا جدام عنده بالزلزال صراحه نسيت الشلحه وعاودتها جات فاطمه علي ولا ثاني عاودت حيت معاها سميتو مرتان نسيت شحال بديت كنهضر انا معاها بالشلحه، بدات تهضر معايا بالشلحه عاد ثاني تعلمت شويه ديال هذاك. ايوا المهم عاودي هضري معاهم هضري مع المشاهدين كاملين وهضري مع المشاهدين. مرحبا بكم المشاهدين كلشي فين ما كنتو في ارض الوطن ولا خارج الارض المغرب ولا فسميتو. مرحبا بكم، شوفوا معنا هذا الجو الزوين تبارك الله. ها الوليدات ناشطين، حنا فرحانين صراحه. كنتمنىكم نتوما تكونوا فرحانين في بيوتكم وكل شيء. ومرحبا بكم انتم واخا في ديوركم غادي تشوفوا معنا هذا الجو هذا راه زوين تبارك الله. كنتمنى هذا المنظر يعجبكم. ها هي فاتحه كتصوت على العافيه باش يطيب السكسو دغيا. ياك فاتحه اييه الا بردت العافيه العافيه ما تبردش. هي وجابت تبارك الله على فاتحه كراتنا في هذاك الرابوس جابته. ماما ايه الحاجه الطبيعيه راه زوينه، راه الطبيعه ما كاينش بحالها. نعم هذيك وتاويل انني فرغت الساعه خرج لنا جات هذه جبتي هذه ديك الساعه دعزي وانا عندي ما نجرهاش هذه. لا حلبي ما تجاش نصيرها باش نجيب لك عفقه انقاذ يوكاي نعطاهم الله. غير هاد ديالي رجع في وادي لي راه راه جاي ليها راه ربي الحبيب. لا غير لا بغاو يصايبوا القفال القدره. كي لا ما قفلتي ما فورتي ياك فاتحه، يا ما قفلتي ما فورتي. ما قفلتي لا فورتي.
راه الاولين ما خلاو التاليين ما يقولوا. ديري لي البراد فيه الماء وراه نديرو اتاي. ها هي نورا بغات دير لينا اتاي، ها هي بدات كتجبد الجمر باش نعمرو اتاي نشربوه قبل ما يطيب كسكسو. ياك اختي نورا؟ لا هاو على ما ندير هاد الكبيره نور. ديري الكبير. باش كويس اتاي الوليدات دوك راه واخا الوليدات ما كيبغيوش الحاجه في الدار هاتي يخرجوا لبرا. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وانتم معايا ان شاء الله يطيب كسكسو ديالنا ونشاركوا معكم. وما كما كتشوفوا معايا نورا حادقه عمرت لينا اتاي في الطبيعه. انتم شوفوا اتاي ديال الجمر تبارك الله طالعه الرزه. اييه كسكسو كيطيب واتاي راه طيباتو وبرقامتو وبرزتو يا ولدي. شوف تبارك الله شوف انا راه ما كاينش بحال الطبيعه. فتيحه قربي تشربي اتاي. الله يعطيك الصحه نورا. الصحه والراحه. بارك انا الله ديما فيك. كتنجيو هنايا كنديرو اتاي كسكسو طاجين تبارك الله عليك. الزيتون تاني هكا ديما هذا هو الطبيعه ديالنا. نصوروا راه ديك القصريه عاد طيب قصريه يا نورا قربتي تسكي. هي عاد الله يعطيك الصحه. نورا كتوجد في الصاري ديري في القصريه وفي الطبسيل ياك نورا. هي بغيت الرد سميتو شنو برا معنا الوليدات وليدات نورا ووليداتي وكاين راجل نورا. دابا راجل نورا غادي نسكيو ليه في الطبسيل. راجل نورا غادي نسكيو ليه في الطبسيل وحنا غادي نسكيو في القصريه. قول لي بغيتي الماء قاعده تشوف فيا انا باغي على الفيديو. انتم شوفوا تبارك الله بقات غير هاد الفوره نورا ياك؟ صافي عيني هادي صافي. في هاد الفوره اللي بقات يا الله يرحم لك الوالدين. كاس الماء كاس الماء هاك دير ابيك اتاي بغيت امي ذوق رد عليا كبار برزتو الرزه ديالو شد مليت من هاد القمت هذا. حنا كنقولوا زينه انت كتقول مليتو. دابا حنا كنزينوها وانت كتعورها. نورا الحدقه غدا تسكسو اجي باش خلينا سخون ما ينفر لينا. ونشربوا اتاي ولا باقي؟ شربوا شربوا كويس اخيتي. مر على نزيناتو. اييه ريحتو كتشي. هكا يا فاتحه. ريحتي شتو شي سكر باش نردو ثاني شي براد وها كاسي. ندورو نخليه ها هو كاين. على ما نرجعو لكم. ها كاسي ما شهيتكم فيه. سالي كويس كيرد الراس. اتاي غزال نورا الله يعطيك الصحه. يعطيك الصحة يا نورا. كاين شي حاجه اللي احسن من الطبيعي. لا الطبيعه زوينه. زين خصك تغسلينو. هو قصة الغسل هي ولات الميكا وجالسة وانتم المشاهدين والله الا اليوم جيت بالصباط ديال الميكا. قالت لي الطبيعه بانت هي البارحه الاول اللي صورت معكم باش الساقيات كثار وداكشي مع الميمان جبت السبابيله عمرتها بالماء. واليوم راني جبت صباط الميكا موجوده. السيدات حسابي. خاصك تزيدي واحد شويه ديال العافيه من هنا نورا. هي غاديه في النهايه.
والعواد تبارك الله موجودين، والماء موجود، والخير موجود، الفول. انا راه ممكن يجي بلاد من هنا ويدير غير ديك الترموله ديال الفول ياك اختي نورا. اييه غزاله ديال الفول ويدوز فيها خبيز ويعمر بالليل ديال اتاي وها هو مغدوز نهارو. خصهم هذاك القران ديال العروبيه. والله الا خاص هي الفول انا لا ما بس قبل حلو. حيد عليا. هانتوما كما كتشوفوا معايا الطبيعه هنا غزاله، والوليدات راهم فين كيلعبوا، وليداتي وليدات فاتحه وليدات نورا. هانتوما شوفوا هانتوما شوفوا معايا. وراجل نورا راجل مع هاد العبيدات هادو كيصايب الفخر. هانتوما السيده اللي راجلها بلادو هادي اللي جينا معاها راجلها كيصايب الفخر. هانتوما شوفوا كيف جمع العواد ودار واحد الحفيره تما، وقيلا كيشعلوا فيها العافيه وكيردموا. من دابا نسولو كيفاش، نسول مرتو ونقول لكم كيفاش كيصايبوا الفاخر، اولا نصوروا ملي يكون كيصايب الفاخر ان شاء الله ونشاركوا معكم. من الوليدات كيلعبوا. الشكل النهائي ديال الكسكسو ديالنا كيف ما كتشوفوا معايا، وكنتمنى يعجبكم. ها انتم كي جا ملي راه جا كيشهي. ها انتم وسلام عليكم حتى بصفه اخرى ان شاء الله. السلام عليكم. نصور لكم التفصيل الاخر ملي راه درنا بصريه وتبصر. شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو سجل إعجابك ولا تبخل باقتراحاتك للفيديوهات القادمة.